قديش صارت مشاعرنا إلكترونية لدرجة إنه بنتابع بعض من ورا شاشة التلفون، وبكبسة بنفترق وبكبسة بنجتمع. بينتهي كل شي ببلوك على الواتس أو إلغاء الصداقة على الفيس أو حذف الرقم من قائمة الأسماء. بزعلنا تعليق من فلان وبفرحنا لايك من علان، وشخص عن شخص بيفرق، ولايك عن لايك بيفرق. بنراقب آخر ظهور لفلان، وإذا كان متصل الآن وما رد بنستغرب. نص حياتنا عبارة عن سهمين، قرأ وما قرأ، في نت وما في نت. بنتخانق مع أصحابنا وبنحذفهم عن الفيس، وبس نصالحهم بنرجع بنضيفهم على الفيس. ونسينا نهتم بمشاعرنا الحقيقية، بنتذكر المنيح ونتجاهل الإشي السيء. نسينا نهتم بحالنا، بأصحابنا، بإحساسنا الملموس، مو الإحساس الإلكتروني. بالمختصر صارت حياتنا إلكترونية، ويا ترى على وين الدرب مودينا؟